فانا كنت اول ما اتخرجت من الجامعه اتعينت معيد في كليه، فاديت درست قبل ما اقدر الخدمه العسكريه. يعني اول ما اتخرجت على طول، الكلام ده كان في 2001. اول ماده درستها للطلبه كانت ميكانيكس بتاعت اعدادي هندسه. فانا كان شكلي صغير، يعني تبص لي كده تحس ان انت ايه، تحس ان انت طالب مثلا في اولى في اعدادي، مش معيد خالص يعني. ففي مره كنت رايح ادي سيكشن. فاول ما رحت كان يعني ايه، دي كانت مش اول مره للطلبه دي، يعني اعتقد تاني مره او تالت مره. فاول ما رحت طبعا انا بكون جاي من بعيد كده، انت فاهم نظام الطلبه ايه، بيخشوا الايه المكان يعني، دي في الصاله او كده الحجره اللي هنشتغل فيها السيكشن. فكلهم دخلوا، وفي ستاند كده قدام الصالات، ستاند كده يعني تقف عليه كذا بلكونه كده. فلقيت واحد ما دخلش، فقلت له انت ما دخلتش ليه؟ فقام باصص لي كده وقال لي انت مالك؟ عاوز تخش احضر خش احضر. بيقول لي انا مش عاوز تحضر اقف. قلت له صح. ف... فقلت له انت مش تحضر؟ قال لي حريه شخصيه، احضر ما احضرش. قلت له طب ما انت جيت وبتاع، طب ما تحضر يمكن تستفاد اي حاجه. قال لي انا بخش دايما بحضر للمعيد ده وما استفدتش منه اي حاجه. فقلت له انت حضرت له قبل كده؟ قال لي ايوه. ما تحضرلوش يعني. قلت له طب انت عارفه؟ قال لي ايوه عارفه. قلت له طيب ما تحضر يمكن تستفاد شيء، وكده كده انت جيت ويعني ويمكن يقول حاجه النهارده جديده. قال لي هو كل مره ما بيقولش اي حاجه خالص، يعني كل مره ما بفهمش منه حاجه. فانا قلت له على فكره انا المعيد وانا اللي هعد السكشن ده. فبص لي باستغراب كده وقال لي يعني ايه انت كذاب يعني؟ يعني قلت له اي كلام يعني. فدخلت السكشن، لقيت الطلبه قاعدين، مسحت البورد وبدات اشرح والطلبه متفاعله معايا. وهو واقف في شبابيك كده قدام الصاله، فهو واقف في الشباك بيبص لي كده، عاوز يعرف بقى ايه رد فعلي بعد القصه دي، لانه اكتشف بعد فتره ان انا اللي هشرح يعني. بعد ما خلصت جالي وقال لي انا قليل ادب وانا ما اعرفش قلت له حبيبي مفيش حاجه خلاص.